اهلا بيكم في لعبة هدم البيوت دي. احنا هنروح هنا، ده البيت بتاعي. يلا ندخل على الكمبيوتر نشوف فيه رسائل جات لنا ولا لا. ندخل عند ده، بيقول في مهمة كده هنروح نهد البيوت. احنا اهو بدأنا اللعبة ووصلنا بالعربية للمنطقة دي. احنا عايزين ندخل جوه، نعدي السور ده. يلا ندخل من هنا. ايوه كده احنا دخلنا جوه. عدينا السور، اصلا كانوا قافلين الباب. يلا نروح للونش ده. اللعبة دي بيكسل شوية، عاملة زي ماينكرافت. يلا نهد البيت ده بسرعة ونروح المهمة التانية. احنا مطلوب مننا ان احنا نتم شوية تاسكات مهمات. يلا هنروح للبيت اللي هناك. اهي خريطة وانا اللي ماشي ده. الحاجات الخضرا دي هي المهمات اللي انا هتمها. يبقى انا هروح البيت اللي في الوش اللي هناك ده. يلا بسرعة. مش عارف هما ليه عايزين نهد البيوت، يمكن البيوت دي مخالفة. يلا هدينا اول بيت، نهد شوية منه كمان عشان نعرف نخش، بس كفاية. يلا نروح للمهمة بقى التانية. نخش من هنا. دخلنا احنا من هنا. نرجع شوية عشان ما نكسرش الدنيا كده. يلا نخش من هنا، نحاول نهد الحيطة دي. ايوه نحاول نخش بقى. انا داخل جايلكم، بس ننزل. ايه ده؟ في جرار، يلا نركبه نروح المهمة التانية. المهمة التانية نشوفها كده في البيت اللي احنا فيه ده. كده خلاص. يبقى لازم افتح البيت اللي هناك. يا لو على العربية، انا برجع بظهري بس، مش قصدي ان اكسرها كده. يلا نعدي. الحاجات اللي في طريقنا دي هحاول اشيلها. يلا حاسبه، عايز اعدي بس خلاص. يلا ننزل نروح للمهمة بقى. المهمة هنا، نطلع فوق السلم ده بسرعة. هي دي المهمة، اني اضغط على جرس الانذار او اخده معايا، وبعدين اروح للمهمات التانية بسرعة. يعني اخد جرس انذار من هنا واجري على الجسر الخشب ده واروح اخد المهمة التانية، وبعدين اخرج على العربية بسرعة. يلا ناخد الجرس الانذار، نجري بسرعة. حاسبه انا جاي. نطلع السلم ده بسرعة، الوقت بيعد، شايفينه فوق اهو 52 فاصل حاجة. نجري على الجسر الخشبي ده بسرعة. نطلع فوق بسرعة على السلم ده. يلا مفيش وقت، اهو جرس انذار اهو. يلا نكسر الازاز ده وننط باي طريقة بسرعة. انا بجري بسرعة اهو. نروح ناخد المهمة التانية، فاضل لنا 30 ثانية بسرعة. نطلع بسرعة فوق البيت ده. الدنيا هتنفجر ولا ايه؟ يلا ناخد جرس انذار ولا هما هيجوا يعذبوني هنا. لازم نهرب، ننط من هنا. هوبا، انا شايف عربية اهي. بسرعة نقدم بسرعة، نكسر الحيطة اللي قصادنا وننزل مع العربية. نجري بسرعة نركب العربية بتاعتنا. الطيارة جاية، شايفينها؟ هربت بسرعة. الطيارة ما شافتنيش. اوه والله شغل كويس. شايفينها مشيت ازاي؟ كانت لعبة ممتعة قوي. خلاص خلصنا البروجكت ده. يلا نبتدي بروجكت التاني عند نفس الراجل برضه. نبدأ. احنا رحنا مهمة تانية. رحنا بالعربية. يلا نجري بسرعة ندخل المكان ده. معلم لي علامة هنا ان لازم اهد البيت ده. البيت ده شكله مخالف. نجري بسرعة هنا. اللعبة شكلها جرافيك قوي وحلوة. نركب الجرار ده، انا بحب الجرار. يلا ندخل في البيت نكسره على طول. انزل البتاع شوية لتحت. يلا انا هكسره دلوقتي. ادخل في البيت واخرج الناحية التانية. معلش انا كسرت لك البيت. يا رب ما يكونش في حد جوه البيت. نرفع البتاع دي، نقدم تاني فوق، ونرفع البتاع دي لفوق، ونرجع واحنا رافعينها. نكسر شويه. اوه اللعبه دي حلوه قوي وممتعه. ممتع قوي انك تكسر البيوت. نمسك الحاجات اللي بتفرقع دي، نشيلها ونحاول نرميها على البيت ونفرقع البيت بيه. دي لو خبطت في البيت جامد هتفرقع. يا لو انت واحد بعيد. ماشي نشد دي نرميها على البيت. يا لهوي عملت دامج.
يلا ناخد واحدة كمان ونحاول نرميها على البيت بسرعة. اوه بس الهدم بالونش اسهل. يلا نركب الونش. ماشي يلا نجري نكسر البيت، ننزل اليد بسرعة لتحت. اوه انا هشيل لك البيت خالص، البيت ده مخالف. اوه والله اللعبة حلوة قوي، والاضاءة بتاعت الكشاف شكلها حلو. يلا نشد لورا كده. ناقص العمود ده، ما ينفعش اهده انا ولا نطفي النار؟ نطفي النار شوية. فين الطفاية؟ اهي الطفاية عشان اعرف اقف واهد البيت. بس كده. يلا نهد البيت ده. يا لهوي البيت وقع. ما كنتش متخيل. بس ندخل بقى بيه في الجرار. يلا جاهز يا بيت انك تتكسر؟ هكسرك دلوقتي. بس البيت وقع خالص. دمرته خالص. بس بقى مولع. بس ننزل ونروح للعربية نركبها. خلاص احنا كده دمرنا البيت. اوه والله اللعبة حلوة قوي وجرافيك، وحلوة قوي احساس هدم البيوت. خلاص كونتينيو. ولو انتوا عايزين ان نلعب اللعبة دي تاني اكتبوا لي في الكومنتات تحت وانا العبها لكم. بس كده، سلام.